السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ بغيب عنكم معلش. بيبقى طبعا كل واحدة عندها مسؤولياتها وعندها مشاكلها، وكل بيت اكيد ما بيخلاش. فانا بغيب عليكم، بس ان شاء الله اوعدكم اني هحاول ابقى متواجدة ان شاء الله الفترة اللي جاية. والله يعني بصوا، انا عارفة ان كل بيت دلوقتي بيتكلم عن الاسعار، وكل بيت عنده مسؤولياته وعنده المدارس وعنده الضغوطات اللي داخل عليها. الواحد بس مستفز. يعني نزلت اشتريت شوية حاجات، شوية مشتريات اقول لكم ايه، ما فيهمش اي نوع بروتين خالص. 200 210 يعني لما بيت يصرف غدا بس او شوية مشتريات مش هيكملوا معاك يومين في البيت 200 جنيه. امال انتي محتاجة للفطار وللعشاء ايه؟ يعني انا بصي بشركك معايا في شوية حاجات بسيطة. جبت رز، يعني انا عندي بس منين ما بنزل بروح مكملة اقول اجيب يعني. هو الرز نوعا ما سعره نزل، ده جايباه ب24 جنيه. جايبه كيلو رز، الحبايه بتاعته حلوه ونضيف زي ما انت شايفه اهو، ب24 جنيه. وعندي برضو مكرونات، بس ولادي بيحبوا الاسباجيتي، فاول ما بلاقيها ناقصه لازم بجيب. طبعا ارخص حاجه بلاقيها بجيبها، يعني انا ده كيلو ب20، جبت النص ب10، نص اسباجيتي. وبقى البصل وما أدراكي ما البصل، يعني الواحد كان بيسمع 16 و18، وكان عندي كده شوية مخزناهم، فنزلت كده بتمشى وبشوف، فوجئت إن هو ب25 جنيه. يعني 25 جنيه، وممكن في حتة تانية هتلاقيه ب30 يعني. والبصل بقى الصغير خالص اللي هو ما ينفعش تمسكيه ولا تقشريه، ده ب15 وب16، يعني مش هتعرفي أصلا تطلعي منه حاجة. ادي البصل برضو جبت لي كيلو، يعني قلت هعمل محشي فقلت اجيب على اللي عندي، عشان برضو انت بتاخدي من المخزون البيت بيخلص، فلازم تجيبي غيره. ما كنتش عارفه هعمل محشي ايه، قلت الارخص هجيبه، فلقيت الكوسه لقيتها ب15 وب16. واحنا برضو مش من محبين الكوسه قوي، عندي ولادي بيحبوا البتنجان اكتر. فجبت وسط كده حلو، يعني انا مش بحبه ولا كبير ولا صغير، علشان ايه؟ كده كده يعني لما البتنجانية بتتمسك صغيرة كده بتخلص على قطمتين بتبقى احلى. كيلو البتنجان حلو عامل 10، دول حوالي 2 كيلو اللي حاجة بسيطة، عاملين 17 جنيه. الفلفل برضو كان ب5 غلي، برضو بحب الحجم الوسط الحلو ده، عامل 7 جنيه ربع كيلو. حبة بيعلى حبة بينزل، يعني مش وحش. التوم بقى، يعني التوم والبصل مش قادرة اقول لكم، مفيش بيت مصري او اي بيت بيخلى منه توم وبصل. توم كيلو ب60 جنيه، والبصل الكيلو ب20 جنيه، مش قادرة اقول لكم. طبعا انا جبت ربع، انا كنت مخزنة برضو، بس لما بلاقي كده تومية حلوة مليانة بروح جاي جبت لي ربع ب15. وجبت شوية منظفات على صابون، يعني برضو ايه بحوالي 15 جنيه، صابون سائل وصابون. وعندي سمنة برضو، بس يعني الراجل قال لي نازل عليها عرض فجبتها عاملة 25 جنيه. والله المستعان يعني. هو ميزانيتك لو عايزة تمشي في بيتك على قد يومين 3 من غير لحمة. انا النهاردة بس عملتها، يعني نسيت اصورها لكم. كنت جايبة نص كيلو بصارة بقى تستاهل بقك، وجبت كمان ملوخية ناشفة، شوية ملوخية ناشفة علشان احطها، يعني في بصارة بالخضرة وفي بصارة بالملوخية الناشفة في بصارة بالبسطرمة، في كذا نوع تعمليه من البصارة. احنا فضلنا النهاردة نعمله بالملوخية الناشفة، فعملتها كانت تستاهل بقك. ان شاء الله مرة هعملها وارفعها على القناة. فادي يوم قضيتيه مع اولادك بصارة وفلفل مقلي، اكله زي العسل ما فيهاش بروتين، مش لازم بروتين. تاني يوم ان شاء الله هعمل محشي، عندي ربع ورق عنب في المشايلاه، على شويه البتنجان، على ربع الفلفل، انا عندي مش محبين الفلفل قوي فما بجيبش غير ربع. ادي اكله يوم تاني، ومتبقي بصارة، يعني انا جبت نص كيلو فول مدشوش متبقي منه لبكره، فده هناكل محشي بكره برضو من غير اي بروتين، مفيش اي مشكله. هيجي بقى عندك بعد بكره هتلاقي بواقي ده وده، يبقى انت كده قضيتي 3 ايام من غير بروتين. رابع يوم ولادي ممكن بقى لو كفايه بقى 3 ايام من غير بروتين، الاسباجيتي دي معاها مثلا نص كيلو كبده او جنيحه او اي حاجه كده بالفيجيتار جميله، وهتقضي 3 4 ايام على قدك في الظروف اللي احنا فيها بالميزانيه الحلوه دي. وان شاء الله كل فتره هنطلع بافكار ازاي نمشي بيتنا يومين 3 باقل الامكانيات. مش لازم كل يوم بروتين، ولو كلتي بروتين مش لازم تبقى فرخة بكذا ولحمة بكذا. انا يعني عندي الحمد لله بس شايلاهم، يعني مش كل شوية هتطلعي، لانك ما بتعرفيش الاخبار والاسعار رايحة على فين. وربنا يعيننا كلنا ان شاء الله، ويقدر كل ام وكل اب، ويجيبوا لولادهم كل حاجة، ويجعلوا ان شاء الله فترة وتعدي على خير.